مشاهدينا، هذا المساء الثالث من أبريل 2026 لم يعد الحديث عن تهديد محتمل على الجبهة الشمالية، بل عن ضربة وقعت بالفعل داخل حي سكني، والنتيجة دمار كبير في منزل، ومشهد يقول بوضوح إن هذه الحرب لم تعد تقف عند حدود الاشتباك، بل باتت تدخل البيوت نفسها. يعود الجرحى من الجنود الإسرائيليون من لبنان، وهم لا يحملون معهم إصابات في الجسد فقط، بل يحملون أيضا آثار معركة مفتوحة تكشف يوما بعد يوم حجم الكلفة التي يدفعها الجيش على الجبهة الشمالية. ومن بين هؤلاء برز اسم الرائد بوعاز، نائب قائد الكتيبة التاسعة بعد إصابته في لبنان، في مشهد أعاد إلى الواجهة صورة الجنود العائدين من الميدان، وهم مثقلون بجراح الحرب ورسائلها القاسية. واللافت هنا أن الخطاب الإسرائيلي يحاول تقديم هؤلاء بوصفهم جيلا من الأبطال والصامدين، لكن خلف هذه اللغة العاطفية تبقى حقيقة أكثر صلابة، أن القتال في لبنان لا يمر من دون ثمن، وأن كل ضابط أو جندي يعود مصابا يحمل معه دليلا جديدا على أن هذه الجبهة ما زالت قادرة على استنزاف الجيش الإسرائيلي بشريا ونفسيا ومعنويا. هذا اليوم أيضا سجلت ضربات في كريات آتا وحيفا، في مشهد يؤكد أن دائرة النار ما زالت تتسع جغرافيا ونفسيا معا. وحتى الآن لا توجد تقارير عن إصابات، لكن غياب الإصابات لا يعني غياب الرسالة، فالضربات حين تصل إلى هذه المناطق وتترك آثارها في الأرض والمباني وحالة الذعر، فإنها تقول شيئا واضحا: إن الجبهة الداخلية الإسرائيلية ما زالت تحت الضغط، وإن صفارات الإنذار والاعتراضات لم تعد كافية لمنح السكان شعورا كاملا بالأمان. وفي إيران تم إسقاط الطائرة الأمريكية F-15 سترايك إيجل، واحدة من أقوى مقاتلات سلاح الجو الأمريكي، مقاتلة ثنائية المقعد مصممة لمهام القصف العميق والاشتباك الجوي معا، تحمل ترسانة من الذخائر الموجهة بدقة وصواريخ جو، وتستطيع تجاوز سرعة الصوت ب2.5 مرات. هذه ليست طائرة مسيرة يمكن خسارتها بصمت، إنها منصة قتالية يقودها طاقم بشري، وثمنها يتجاوز 60 مليون دولار. وبينما تتحول جبال كهكيلاية الإيرانية إلى مسرح مطاردة حقيقية، الأهالي يفتشون في الوديان والمنحدرات بحثا عن الطيارين الأمريكيين، والغضب في الشارع الإيراني يجعل المشهد أكثر خطورة من مجرد عملية بحث عادية. فلو عثر على أحدهم فالسؤال لن يكون فقط هل نجا من السقوط، بل هل سينجو من لحظة العثور عليه أصلا. مشاهدينا، هذه المرأة لا تبكي على 5 دولارات للغالون فقط، بل تبكي على نمط حياة كامل بدأ ينهار تحت ضغط المعيشة في الولايات المتحدة، حين تقول: أنا أعمل فقط لأدفع ثمن البنزين الذي يوصلني إلى العمل الذي يسد الإيجار. فهي تختصر مأزق ملايين الأمريكيين الذين باتوا يشعرون أن العمل نفسه لم يعد طريقا إلى الاستقرار، بل مجرد سباق يومي للبقاء. والمشكلة هنا ليست انطباعا عاطفيا فقط، فمتوسط سعر البنزين على مستوى الولايات المتحدة تجاوز 4 دولارات للغالون في 3 من أبريل عام 2026 بعد قفزة حادة خلال أسابيع، فيما تؤكد دراسات إسكان أمريكية أن أعباء الإيجار بلغت مستويات قياسية. وفي القدس لم تعد المعركة تخاض فقط في المفاوضات أو على الشاشات، بل أيضا في الشارع نفسه. وعندما تتكرر صور الدفع والضرب وفض التظاهرات بالقوة، ثم تتقاطع مع اتهامات قانونية وقضائية لبن غفير بالتدخل في عمل الشرطة، يصبح السؤال أكبر من واقعة واحدة:
هل نحن أمام تجاوزات فردية أم أمام سياسة تريد إخضاع الشارع الغاضب بالقوة؟ مشاهدينا، المزيد من التوثيقات من احتجاجات القدس، وهذه المرة الحديث عن مقطع يقال إنه يظهر ضابطة الشرطة فالنتينا نيمتس موشايلوف وهي تجر أحد المتظاهرين خلال أحد التظاهرات. وإذا صح هذا التوثيق فنحن لا نكون أمام مشهد أمني عابر، بل أمام صورة شديدة القسوة تكشف إلى أي حد بات الاحتكاك بين الشرطة والمحتجين مشحونا وعنيفا. القضية هنا ليست فقط في لقطة سحب متظاهر وسط التظاهر، بل في الدلالة الأوسع أن الشارع الإسرائيلي يواجه بحسب منتقدي الشرطة معاملة قاسية تزيد الغضب ولا تطفئه. التظاهرات داخل إسرائيل لم تعد مجرد تجمعات رمزية تعترض على قرارات الحكومة، بل تحولت إلى مشهد سياسي ضاغط يملأ شوارع القدس وتل أبيب ومدنا أخرى، مع آلاف المتظاهرين الذين خرجوا ضد استمرار الحرب وضد مساعي إقالة مسؤولين كبار مثل رئيس الشباك والمستشارة القضائية، معتبرين أن الحكومة تدفع البلاد نحو أزمة حكم مفتوحة. لكن الوجه الآخر لهذه التظاهرات كان في طريقة قمعها. الشرطة الإسرائيلية استخدمت خراطيم المياه وجرت متظاهرين من الشوارع، وأوقفت عشرات المحتجين في بعض الأيام، فيما أظهرت تسجيلات وتقارير محلية عمليات دفع وسحل ولكم وركل بحق بعض المتظاهرين، بينما قالت الشرطة إنها كانت تفرض النظام العام وتمنع خرق الحواجز وقطع الطرق. وتزداد حساسية هذا الملف مع الجدل السياسي حول دور إتمار بن غفير، بعدما حذرت المستشارة القضائية من أن مقترحاته لتشديد القيود على التظاهر قد تمثل تجاوزا لحدود صلاحياته وتدخلا غير مشروع في سياسة الشرطة التنفيذية. وفي السطر الأخير مشاهدينا، نحن لا نتابع حربا تدور على الحدود فقط، بل زلزالا سياسيا وعسكريا ونفسيا يضرب المنطقة كلها دفعة واحدة. البيوت لم تعد بعيدة عن النار، والجنود لم يعودوا من الجبهات بلا أثمان، والسماء لم تعد مغلقة أمام الصواريخ. كل هذه المشاهد على تباعدها تصب في معنى واحد، أن المنطقة دخلت مرحلة استنزاف شامل تتآكل فيها صورة الردع